اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم متابعيني. تعالوا اليوم نسوي سلطة الكسر، السلطة التركية بالبرغل. يعني روعة، خاصة اخواننا المسيح. هاي وجبة تجنن تاكلوها، وجبة متكاملة. يعني تصدقون ما تعتبروها سلطة، اعتبروها وجبة متكاملة من البرغل. فشي مو طبيعي الطعم. يعني أنا أول مرة أجربها الصراحة. أكو متابعين طلبوها مني وقلت خلي أجربها، تجنن. كوب برغل ناعم، ونحتاج عليه كوب مي مغلي، كوب واحد، ونتركهن لحد ما نحمس نثرم المواد ونحمسها حتى يتفتح عندنا البرغل. طبعا هنا عندنا خضروات. اول حاجه عندنا البصل، راح نثرمه ناعم، وعندنا بصل اخضر، بس البصل الاخضر ما نحمسه، البصل هذا راح نحمسه. بس انا عايفه البرغل دا يتنجع، راح نحمس البصل. نخلي زيت ريزي هنا، نخلي البصل شويه يحمس ويكون لونه يتغير على شقار. خلي بين ما يحمس نخلص. هنا عندي خيار 2 راح نسويه بهذا يعني شوفوا ناعم، لا خشن حيل ولا ناعم حيل. صدقوني انا اول مره اجربها، بس طعمها جدا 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 راقي. يعني قد ما تتوقعوها طعمها راقي. يعني انا ما استورتها يعني تكون بهالطعم. طيبه يعني متابعيني كلش طيبه. شوفوا يكون الثرم هيجي يكون الثرم بهذا الشكل. أنا سرعت لكم الفيديو على السرعة. هنا عندنا بصل أخضر. طبعا أنا غاسلتهم كليتين، نشيل هاي زوائد البيض الريدة، وراح نكونها مالتين فرمت للخيار والبصل. وهنا عندي طماطة كرزية أو أي نوع طماطة تستخدمون. بابريكا، ملعقة صغيرة كمون، فلفل أسود، وهنا أنا عندي ملح ملعقة، يعني تكون تكفي كليته يعني. هنا معجون الفلفل الحار. طبعا هنا معجون الشيف غفران الأورجانيك طبيعي بدون مواد حافظة ولا ألوان، ملعقة واحدة بس. انتبهوا هاي العلبة ترى قديمة، يعني هذا الشهر، هذا يعني صار لي أسبوع من نزلت المعجون، سويته الصورة نفس صورة التمن، غيرتها. يعني مو عبالكم نغش لو هاي، لا، بس مجرد غيرت. وهنا دا أحمس، وهنا طماطة الكرزية. طبعا حتى لو الطماطة العادية عادي، بس أنا أحب الطماطة الكرزية على مود بيها حموضة فقط، يعني شوي بيها حموضة طعم. وأنا قلت لكم طماطة الكرزية تعرفون شلون شكلها؟ عينا طعم طماطة العراقية اللي تكون تجينا من كربلاء أو من البصرة، من الزوير، تعطينا طعم هيك حموضة وبيها مي تخبل. بس هسه مفقودة يمنا شوي، يعني ما أعرف ليش ما موجودة. يعني ذاك من ذاك يجيبها، أنا بس يجيبون قبل آخذ طماطة. وهنا عندنا معدنوس أو كرفس ينثرم ناعم. يعني أي شيء متوفر عندش خلي منه. هنا عندي نعناع، طبعا كله مغسول ضروري، أو الخضرة تنقعوها بمي أفضل. وهنا عندي ليمونة كاملة. وهنا بعد مرور نص ساعة بين ما حمست وحضرت هذا البرغل ناعم، مو جريش ولا برغل حيل خشن، لا برغل ناعم. نقعته بمي حار مثل ما شفتوا. وهسه انزل الصلصة اللي سويتها، هي بصل وتوابل ومعجون فلفل الحار فقط، يعني معجون فلفل الحار وياه، ملعقة صغيرة يعني مو كبيرة، يعني ملعقة كوب قولي. وهنا أنا هذا كله هنا بودرة الليمون أنا اللي مسويتها، ودبس الرمان تقريبا 4 ملاعق، أو تاخذون ربع كوب، أنا أخذت ربع كوب تقريبا. وبهالشكل نخلط. هسه ننزل شق الخضرة عندنا. يعني كل الخضرة اللي سويناها ننزلها عليها ونخلطها.
ملعقتين كوب من السماق، اخذ بهالشكل، وليمونه اللي سويتها وياكم. هسه هذا النوع يعني البذور راح نطلعها، مستحيل نخليها ويا الاكل يصير مراره، وراح نخلط ونقدمها ويا الخس، هي تنأكل ويا الخس. سلطة الكسر هي سلطة البرغل التركية، تشي راقية، يعني أنا قلت أعتمد عليها بوصفات، يعني مثلا عندنا مناسبة فطار أحد يجينا أحط هذا السلطة روعة. واللي يعني أخواننا المسيح اللي صايمين وممنوعين من اللحم والدجاج يقدرون ياخذون هاي الأكلة كلش طيبة. أتمنى ما تنسيني من اللايك وتسوي لي متابعة أو تشتركين بالقناة إذا أنت ما ضمن، وأتمنى تشاركين هذا الفيديو لأحبابك لأصدقائك لأقربائك، تنضمين لصفحتنا أو القناة مالتي على اليوتيوب نوعات بيت بنين، إن شاء الله ندخل إلى 2,000,000 متابع. وهسه نقول بسم الله. والله إذا جاكم خطار قدمون هاي سلطة الكسر اللي هي سلطة البرغل تركية، روعة روعة روعة، يعني نباتية بس روعة. الطعم لا يقاوم. أبو بنين يعني تضرون عود، يعني لا يقاوم ما قاوم. أبو بنين تريد؟ أعطيني بما تاكلين من عنده. أنطيك؟ إنه أنت قلتيها. الطعم الحموضة أول مرة أذوق هيجي نكهة قليلة بحقها روعة. شنو عندي مشكلة تصير أني تحكين وتبسين ريقي. هاي سويت لك أبو بنين. بنين واحكي حتى ريقي ما يابس. الطريقة أي أبو بنين. ليمون مثلي. اي اشتريت. بس أنا اللي خليت لبودرة الليمون ذاك اليوم سويتها حيل طيبة بي، كلش طيبة. هاك أبو بنين. بس مو تخرب لي التصوير. هو والله وحق هاي نعمة دار تقولي حتقولي شنو هاي اليوم تصويرك؟ أنا عجبتني الطبخ يعني أكثر شيء جماليته. إيه هاي راح أسوي وحدة اللوخ. فتقولين صار وجهي أسود ما أعرف شنو؟ عادي هسه ولا ما صار وجهي أسود، شكو عجبني بيها. الطبخ، جمالية الطبخ عندي كلش حلو صار. ولا هاي تنأكل بالخس. بسم الله. أما تاكلوها بالخبز كيفكم انت. بسلطة اكلها او اجربها اول مرة. روعة. شنو روعة؟ قليلة بحقها الروعة. تخبط وحجي عليها على التصوير، تستاهل والله. شوف والله تستاهل. يعني اجي كل ساعة اخليه ما اعرف، ما اقاومها الصراحة. تستاهل لقطة حلوة. ما اعرف ما تتقاوم، مستحيل. اصلا ما تحتاج بعد اكل وياها، هي كافي. هي وحدها هاي السلطة كافي. روعة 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 قليلة. تعرفون شو راح اسوي؟ اسوي لك؟ كمل تصويرك يا الله. ليش؟ انه هاي مو مال واحد كل ساعة يذوق بيها، مو مال ذوق. يعني الواحد ينسفها نسف. يعني وانا قلت جالسة نجوم المدرسة يكيفون. أكلة راقية. شكرا على المشاهدة، تحياتي لكم شيف غفران. جربوها كلش راح تحبوها. وصفة فتشي معناها صراحة. كلش وصفة طيبة.